الحصة اللي فاتت كنا شفنا les équations ديال premier degré، وفي هذه الحصة ان شاء الله نشوفوا les équations ديال deuxième degré. Donc اول حاجة غنبداو بها هي واحد ال problème. Donc كالعادة كيطراو لنا مشاكل كيخصنا عاوتاني حلول. قبل ما نهضروا على هذا ال problème نهضروا شوية على ال théorème de Pythagore، مبرهنات فيثاغورس. ضروري تكون سمعتي بها، ضروري تكون خدمتي بها قبل. Alors مبرهنات فيثاغورس شنو تقول لنا؟ ولا théorème de Pythagore كتقول لنا كان عندنا واحد المثلث قائم الزاوية بحال هكا، وعندنا هنا مثلا A، وهنا عندنا B، وهنا عندنا C. مبرهنه ديال بيثاغور فقط كتقول لك غير الا كان هذا قائم الزاوية فقط، خصو غير يكون قائم الزاوية، فراه المربع ديال هذا ديال الطول ديال هذا الضلع، ولا نقولوا المربع ديال هذا كيساوي المربع ديال هذا زائد المربع ديال هذا. شنو المربع؟ هو au carré. Donc المربع ديال هذا كيساوي المربع ديال هذا زائد المربع ديال هذا. بمعنى اخر الا كتبناها غادي تكون بحال هكا: BC au carré كتساوي AB au carré زائد AC au carré. Donc حاول ما امكن انني نعطي شي exemple. يعني الا خدينا هنا مثلا، الا خدينا هنا 4 وخدينا هنا 3، donc normalement هنا خصها تكون 5. تقول لي كيفاش؟ غنشدو BC au carré اللي هو 5 au carré، اش كتساوي؟ كتساوي AB au carré اللي هي 4 au carré زائد AC au carré اللي هي 3 au carré. 5 au carré شحال؟ هي 25. 4 au carré شحال؟ هي 16. زائد 3 au carré شحال؟ هي 9. Donc في الاخر 25 كتساوي 25، donc صحيحه. Donc هذا كيبين لينا دابا التطبيق ديال مبرهنات بيثاغور. مزيان. دابا حنا عارفين الاضلاع كاملين شحال، ولكن بعض المرات كيطرا لنا واحد المشكل وما كنعرفوش مثلا هاد الضلع، donc ما عارفينوش. Donc حنا كنسميو x، اي حاجة ما كنعرفوش كنديرو لها x. ففي هاد الحالة كيفاش غنلقاو هاد ال x هذا؟ نقول لا شي نخلي هادي، نطبقوا المبرهنه ديال بيثاغور نيت، حيت بيثاغور المبرهنه ديما صحيحه، ديما صحيحه. Donc كيفاش غادي نطبقوها؟ BC au carré هي x au carré، شحال كتساوي؟ كتساوي AB au carré. Donc AB au carré هي 4 au carré. نحاولوا مثلا هنا دابا نبدلوهم، نديرو هنا 5 مثلا، نديرو هنا 2، ولا نخليوها نيت ماشي مشكل نخليوها. Donc نكملو الحساب ديالنا، عندنا 4 au carré زائد 3 au carré. Donc في الاخر تولي عندي x au carré، تولي عندي هنا 16 زائد 3 x au carré، تولي عندنا هنا زائد 9 ماشي 3، تولي عندنا هنا 25. دابا حنا هنا كنقلبوا على x. Donc شحال كيساوي x؟ شنو هو العدد اللي الا ضربته في راسو غادي يعطيني 25؟ غتقول لي هو 5. مزيان، ولكن واش كاين غير 5 بوحدو الا ضربته في راسو غيعطيني 25؟ لا، كاين واحد العدد اخر اللي هو ناقص 5. Donc ناقص 5 الا ضربتي في ناقص 5، ناقص مع ناقص كتولي زائد، و5 في 5 كتولي 25. غتقول لي اييه، باش عرفناها؟ نوريك واحد l'exemple. نولي نكملوا الحساب ديالنا عادي، غادي نكملوا بحال غادي نحلوا المعادلة. حنا x بحال باقي ما عرفناهاش، غادي نقصوا 25 في واحد الجهة ونقصوا 25 في الجهة الاخرى. Donc في الاخر غتولي عندي x au carré ناقص 25 كتساوي 0. مزيان. Alors نكملوا. كنا شفنا في التمارين ديال سميتو ديال التعميل la factorisation. Donc عاد انت تبدا تشوف عاود الدور ديال la factorisation فين كتنفع. شنو هي هادي؟ هادي ماشي هي x au carré ناقص 5 au carré. وعقلتي على l'identité remarquable اللي قلت لك مهمة، مهمة جدا وخصك تحفظها وكذا، ماشي هي هادي؟ هاي نكتبها لك هنا الفوق، A ناقص B A زائد B كتساوي A au carré ناقص B au carré. حنا غنمشيو بالعكس، غنفاكتوريزيو، donc غنمشيو من هاد الاتجاه لهاد الاتجاه. Donc شنو غيولي عندنا؟ نولي عندنا x ناقص 5 x زائد 5 كتساوي 0. Donc في هاد الحالة سهلت القضية شويه. هنا راه في راه الضرب، هنا غادي نزيد واحد القاعدة اخرى اللي غنشرحها لك دغيا بالزربه وعقل عليها ديما ديما. Donc القاعدة اش كتقول؟ القاعدة كتقول لك اسيدي، الا كان عندك واحد العدد a مضروب في b كيساوي 0، راه واحد فيهم كيساوي 0. راه يكفي انه غير واحد فيهم يساوي 0، راه الاخر ماشي سوقنا فيه، يكون كيخالف 0 ولا كيساوي 0 ما تيهمناش. يعني soit a كتساوي 0 او b كتساوي 0. مثلا باش تعقل على هذا المثال مزيان، نعطي لك l'exemple. دابا تخيل انت في واحد الدار وكاين غير انت وخوك، نتوما بجوجكم اللي كاينين في الدار، ما كاين حتى شي واحد اخر، خاوي الدنيا، ما كاين حتى شي واحد تما يقدر يدير شي صوت، وتسمع واحد الصوت. واش بالضرورة بجوجكم خاصكم تكونوا غوتوا؟ لا، يعني داك الصوت غيكون soit ديالك انت soit ديال خوك، وحده فيهم. كندوي على الصوت ديال الانسان bien sûr. فما يمكنش ضروري خصكم حتى بجوجكم تغوتوا عاد باش نقولوا راه كاين الصوت. لا، الصوت كاين، donc soit انت درتي الصوت ولا هو اللي دار الصوت. نفس الحاجة هنا، ففاش كتشد a fois b كتساوي 0، فراه واحد فيهم تيساوي 0. يقدروا بجوج يكونوا كيساوي 0، ما عندناش اشكال، حيت 0 0 راه كتبقى 0، ولكن في الغالبية راه غير واحد فيهم الا ساوى 0 راه صافي، الاخر راه كيساوي 0. مزيان، هي اللي غنخدموا بها هنا. دابا تخيل معايا العدد هذا كامل هو a وهذا هو b. Donc كيفاش غادي نكملوها؟ غادي تعطيني x ناقص 5، دابا نحيد الاقواس ماشي مشكل، او x زائد 5 كتساوي 0. مزيان، في الاخر هذه ولات عندي معادلة دابا من الدرجة الاولى، وهذه معادلة من الدرجة الاولى. Donc كنكمل عادي الحساب ديالي. Donc كتولي عندي x كتساوي 5 و x كتساوي ناقص 5. مزيان، donc هاد المعادلة دي شحال عندها من حل؟ ما عندناش غير واحد، عندها جوج ديال الحلول. فين هاد الحلول كاينين؟ في R. ولكن حنا اش قلنا على x؟ كيدير هاد ال x هذا ديما كيكون موجب، راه ما يمكنش نكتب هنا ناقص 3. في عمرك شتي شي ضلع كنقولوا عليه ناقص 3؟ الضلع ديما soit كيكون 3 سنتيم، 2 متر كذا صافي، يعني ما عمرنا نديرو ناقص. Donc اش قلت لك؟ ديما ملي تسالي من الحلول ديال المعادلة vérifier واش كي نتاميو لديك المجموعة اللي كتقلب عليها. حنا ضروري خصو يكون موجب، ضروري خصو يكون موجب هاد ال x، حيت كنقلبوا على واحد الطول، والطول ديما كيكون موجب. Donc هاد ناقص 5 غادي يطير وتبقى عندنا غير 5. ولكن في R صحيحه، يعني الا قلت لك غير حل في R، ما قلت لك لا بيتاغور، ما قلت لك حتى شي حاجة في هاد الشيء، ما قلت لك راه هادي راه واحد الطول ديال واحد الضلع، فراه غتبقى صحيح، يعني هادو بجوج غادي يكونوا صحاح. مزيان، دابا غادي تخيل معايا دابا شحال من قاعدة زدنا هاد القاعدة دي مهمة، عقل عليها، غنخدموا بها بزاف ديال المرات. Donc تقدر تكون عندك شي معادلة اللي معقدة بزاف، الا قدرتي على انك ديرها على شكل produit وكتكون كتساوي 0 غتسهل عليك. Donc هذه هي الهدف من هاد اللعيبة دابا هذه اللي عطيتك. هي الا كانت عندك شي معادلة اللي معقدة، بحال مثلا نقولوا حنا دابا هذه معقدة ما عرفناش كيفاش غنديروا ليها، une fois درناها على شكل produit يعني فاكتوريزيناها، شو كيفاش سهلت، ولات معادلة من الدرجة الاولى مع معادلة من الدرجة الاولى. ايوا انت كتقول لي ديك المرة ال factorisation فاش غتنفعني شنو كذا، انت عرفتي دابا انت ما بين الحوايج اللي غادي تعاونك فيهم la factorisation. زائد حاجة اخرى، هذه راه كتسمى معادلة من الدرجة الثانية. علاش من الدرجة الثانية؟ حيت عندنا x au carré صافي. قلنا ديك المرة فاش كانت واحد الدرجة الاولى ال premier degré، دابا عندنا ال deuxième degré. علاش؟ حيت عندنا x au carré وعندنا هذا كيساوي 0 صافي. Une fois تشوف x au carré bien sûr مضروبة فيه واحد العدد اللي كيخالف 0، واحد العدد اللي كيخالف 0 هنا هو 1، مضروب فيه 1. Donc هنا كنهضروا على l'équation ديال ال deuxième degré. واخا ماشي مشكل، هذه جاتنا ساهله زعما باش نحلوها، زعما ما فيهاش زعما شي صعوبات نيت، يعني ما معقداش بزاف. و by the way راه واخا شتي هاد العدد هذا راه déjà خرج لنا 25، ولكن يقدر يكون ماشي 25، يعني نقدر نبدلو دابا مثلا الارقام ونديرو هنا 1 وهنا 2. Donc في الاخير يولي عندي هنا 1 وهنا غيولي 2، هنا غيولي 1 وهنا غيولي 4، هنا غيولي 5. Donc هنا يولي عندي هنا 5 5. ناقص 5 في الاخر ولي عندي هنا 5. Donc هنا تقدر x au carré ناقص 5 تساوي 0، ما تعرفش شنو غادي دير لها. لا، راه ساهله. كنا قلنا في واحد القاعدة شحال هادي اللي عقلتي بانه ال a au carré اش كيساوي؟ ولا هكا كاع احسن، راه كتساوي ال a. Donc 5 شحال كيساوي؟ راه كيساوي ال racine ديال 5 au carré. Donc هي اللي غنستعملو هنا. Donc هادي راه هي racine 5 au carré. Donc الا جينا طبقنا عاوتاني هادي، راه غتولي عندي هنا moins racine de 5 plus racine de 5. Donc هنا moins racine de 5، هنا plus racine de 5، هنا racine de 5، هنا moins racine de 5. وهي القاعدة اللي بغيت نقول لك انا دابا، ديال انه الا كانت عندك واحد المعادلة فيها هاد الشكل هذا x au carré كتساوي واحد ال a نسميوه a مثلا في هذه الحالة كيساوي 5، راه الحلول كتكون هي x كيساوي racine ديال a. Bien sûr a خصو يكون موجب، الا ما كانش موجب راه مشكله، راه ما يمكنش شي حاجة au carré تكون كتساوي شي حاجة سالب، او x كتساوي ناقص racine de a. Donc هذه حتى هي قاعدة غادي تحفظها، حتى هي غتبقى عاقلة. حنا برهنا على دابا، ولكن تقدر تخدم بها في التمارين عادي، زعما ما كاينش مشكل. Donc اي معادلة تلاقيتي بها بحال هكا كيما وريتك دابا، راه غادي تحلها نيشان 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 نيشان. غير هاد ال a راه يقدر يكون في هاد الجهه، يعني ديك الساعة غادي يولي ناقص a. Mais الا لقيتي x au carré كتساوي 6، donc الحلول شنو هو؟ x كتساوي racine ديال 6 او x تساوي ناقص racine ديال 6. مزيان. هنا في الاخر قلنا الحلول كنديروا لهم بحال هكا، S كتساوي racine ديال 5 moins racine ديال 5، ولكن قلنا بلي normalement راه غير racine de 5. علاش؟ حيت عندنا الاضلاع. ولكن الا قال لك هو x في R، راه bien sûr غديرهم بجوج. كيف قلت لك ديما بقى تشيكي في الاخر داكشي اللي باغي. Alors قلت لك واحد الحاجة اللي مهمة قبيلة، لانه قلت لك x au carré كتساوي شي عدد سالب، مثلا ناقص 1 ولا ناقص 3، impossible، ما كايناش هاد القضية دي، impossible. علاش؟ تقول لي علاش يا يوسف؟ ساهله، ناخذ شي عدد نديرو ليه au carré. 1 au carré شحال؟ 1. 0 au carré شحال؟ 0. ناقص 1 au carré شحال؟ هو 1. ناقص 6 au carré شحال؟ 36. Donc ما كاينش شي عدد اللي الا رفعناه au carré يولي لنا سالب. Donc الا كانت عندك هاد القضية راه contradiction، donc راه ما يكونوش عندك حلول. يعني هاد المعادلة ديال x au carré كتساوي a بحيث a négatif، المهم a négatif راه كنرمزو ليها بحال هكا، هي a صغر من 0 بحال هكا. المهم غير بقى عاقل عليها، ديك الساعة من بعد غادي نشرحوها. Mais الا كانت عندك x au carré كتساوي a بحيث a négatif سالب، يعني فيه الناقص من الاخر، راه ما عندهاش حل. يعني ال S ديالها كتساوي المجموعة الفارغة. وإلا كانت عندك x au carré كتساوي a بحيث a كبر من 0، شحال غيكونوا الحلول؟ هما هادو اللي الفوق، يعني racine de a او moins racine de a. Donc هادو جوج الحلول هما اللي كاين. Donc اي معادلة لقيتيها بحال هكا، بحال داكشي اللي درنا ديال premier degré، نفس الحاجه اللي درنا في ال premier degré راه غادي تعاودها هنا. وإلا كان x او ولا كان a كيساوي 0، donc في هذه الحالة هذه شفنا غير شفنا a صغر قطعا من 0 وشفنا a كبر قطعا من 0. ولا كان a كيساوي 0، شاولو عندنا الحلول ديك الساعه؟ عوض، دير x au carré كتساوي 0. Donc x شحال غيكون كيساوي؟ x كيساوي 0 و x كيساوي 0، donc x forcément غيساوي 0. Donc الحلول شنو هما؟ هما 0. Donc عندنا ثلاثة ديال الحالات في هذه المعادلة هذه. كاينه الحالة الاولى ديال انه a صغر من 0، كاين عندنا الحالة الثانية ديال a كبر قطعا من 0، وكاين عندنا الحالة الثالثة ديال a كتساوي 0. Donc نفس القضية اللي درنا عاوتاني في ديك ال premier degré راه درناها عاوتاني هنا باش قسمنا الحالات وعاونتنا هاد اللعيبة ديال a fois b كتساوي 0. Donc بالنسبة ل a كتساوي 0 راه باينه، راه قلت لك بلي غير غتولي عندك المعادلة على هاد الشكل. عوض عندك كتساوي a، donc هي 0، donc x au carré كتساوي 0. Donc اش قلنا؟ عندنا ولات عندنا x fois x كتساوي 0، donc x كتساوي 0 و x كتساوي 0، يعني forcément راه x كتساوي 0. OK مزيان. دابا. سالينا مع هاد les types ديال سميتو ديال المعادلات. راه تقدر ديرها بال factorisation كما درنا هنا، فاكتوريزينا، ها هي درنا ال factorisation هنا. كيما تقدر نيشان كيف قلت لك بحال هكا غادي تجاوب، يعني بلا ما تحتاج انك تفاكتوريزي. عندك معادلة من هذا النوع هذا x au carré كتساوي a، غتشوف هذاك ال a كيفاش داير. الا négatif صافي راه ما عندهاش حل، الا positif راه دير racine a moins racine a. الا كان كيساوي zéro a صافي راه ديك الساعة تساوي zéro. مزيان. donc غادي ندوزو دابا لل problème الثاني. donc بالنسبة لل problème الثاني نفس الحاجه، داكشي اللي شفناه هنا عاوتاني نفس le problème، غير هو نبدلو فيه واحد شويه. voilà، اول حاجة هنا في ال x ماشي بالضرورة ديما تكون عندنا x، ممكن انه يقول لك هنا المجهول ديالنا فيه x زائد واحد، وهنا بلاصة جوج مثلا racine ثلاثة، وهنا نخليوها مثلا واحد. donc دابا قال لك لقى لي x شحال كتساوي، بغيت انا هذيك x بغيت نعرفها شحال. عاوتاني بيتاغور. donc بيتاغور ال théorème ديالو اش كتقول لنا؟ كتقول لنا BC au carré est égal AB au carré زائد AC au carré. donc نعوضو نيشان، غتعطينا x زائد واحد au carré كتساوي racine ديال ثلاثة au carré زائد واحد au carré. donc هنا غادي نشرو. donc هنا عاوتاني نكتب لك ديك القاعدة هنا، a زائد b au carré كتساوي a au carré زائد جوج ab زائد b au carré. مزيان. donc نيشان x au carré زائد جوج x زائد واحد، racine ديال trois au carré راه هي تلاتة زائد واحد. donc في الاخر واحد بعدا مشات مع واحد، ها هي هادي déjà مشات حيت كاينه هنا وكاينه هنا ونقصناها، وتبقى عندنا ديك الساعة x au carré زائد جوج x زائد ولا ناقص تلاتة، وهنا عندنا تلاتة ناقص تلاتة، باش في الاخر كتولي عندنا ديك الساعة zéro. donc شنو كيولي؟ كتولي x au carré زائد جوج x ناقص تلاتة كتساوي zéro. ودابا كيفاش غنحلو هاد المعادلة هادي؟ كيفاش غادي نقدروا على انه نحلو هاد المعادلة؟ مشكلة. وهنا فين عاوتاني غنقول لك بلي ها هو الدور ديال ال factorisation. donc هنا نحاولوا نفاكتوريزيو، هادي عندنا هي زائد جوج x، وهاد ناقص تلاتة شنو هي؟ هي ناقص واحد ناقص جوج، donc كتساوي zéro. دابا غنجيبو ال x au carré حداها ناقص واحد وجوج x، غادي نجيب حداها هادي. في الاخر اش تولي عندي؟ x au carré ناقص واحد déjà عارفينها، نعاود نكتبها لك عاوتاني هنا، a ناقص b a زائد b كتساوي a au carré ناقص b au carré. شتي علاش كنقول لك ديما سميتو هاد المتطابقات الهامين مهمين، حيت غتبقى تخدم بهم ديما، هما اللي غادي يبقاو. donc كتولي عندنا هنايا x ناقص واحد، حيت هادي هي au carré بحال قلتي هي واحد au carré، donc كنديرو لها بحال هكا باش تعزل. donc هادي ولات عندنا هي x زائد واحد، وهادي نقدرو نعملو بجوج، تولي عندنا هي ناقص واحد كتساوي zéro. donc في الاخر نقدرو دابا نعملو بهذا، هذا معاود جوج مرات شتي، donc puisque هذا كامل معاود جوج مرات نقدرو نعملو به نحطوه في الجنب. donc كتولي عندنا x ناقص واحد عامل لهذا هنا زائد جوج كتساوي zéro. donc في الاخر تولي عندنا x ناقص واحد، وهنا x زائد واحد زائد جوج اللي هي زائد ثلاثة كتساوي zéro. donc شنو هما الحلول في الاخر؟ يكون عندنا x ناقص واحد كتساوي zéro، و x زائد ثلاثة كتساوي zéro. donc هنا ولات عندي x كتساوي واحد و x كتساوي ناقص ثلاثة. voilà. donc لاحظ معايا باللي راه كانت عندنا معادلة اللي شوية معقدة و de deuxième degré. donc هادي راه deuxième degré، يعني باش تعرفها ها هي. علاش deuxième degré؟ حيت فيها ال au carré، حيت عندنا x au carré. وكيفاش درنا باش حلينا؟ حليناها بال factorisation. ولكن واش ديما غتعاوننا ال factorisation؟ هذا هو السؤال، واش ديما غنبقاو كنفاكتوريزيو؟ بالمرة تقدر شي forme ما تبغيش تفاكتوريزا لينا، نعياو معاها، نحاولوا ما امكن انه نقلبوا، ما غاديش نلقاوها. donc في هذه الحالة هذه شنو غادي نديرو في هذيك الحالة؟ واش غنقولوا صافي بلي ما نقدروش نحلوا هذه المعادلة هذه، ما نعرفوش x شحال كيساوي؟ لا، خصنا ضروري نلقاو شي حل. وهكا كيفاش كيفكروا les mathématiciens. donc تيقول لك انا بلي نقدرش نعول على واحد الطريقة اللي غير كنقمر فيها وصافي، غير كنجرب فيها وصافي. انا خصني forme générale كنشدها كنطبقها كتعطيني analytique، حسب كتلقى في الاخر les solutions نيشان تيتعطاو ليك. وهكا كيفاش normalement كنحلوا les équations. les équations خصك تكون عندك formule، يعني كتعرف كيفاش. ولكن بعض المرات انا كنقول لك بلي ال factorisation كتعاون حسن من الطريقة اللي غادي نشوفوا analytique. alors donc شنو شفنا دابا؟ شفنا ال x au carré كتساوي a، شفنا هاد الحلول ديال هاد المعادلة هادي. donc هادي المعادلة البسيطة جدا اللي نقدروا نلقاو. موراها كاينين المعادلات اللي معقدين واحد شويه. donc عندنا هاد المعادلات اللي دايرين بحال هكا. donc لاحظتي معايا شنو هي ال forme ديالهم؟ عندهم واحد ال a x au carré زائد واحد b مضروبة في x زائد واحد c. donc a هنا كيساوي 1، b هنا كتساوي 2، و c هنا كتساوي -3. donc اي équation de deuxième degré راه كتكتب على هذا الشكل هذا. كيفاش على هذا الشكل هذا؟ يعني كتكتب بحال هكا، عندك a x au carré زائد b fois x زائد c كتساوي 0، بحيث a و b و c appartient ل R. مزيان. donc هاد ثلاثة ديال الأعداد كاملين كينتميو ل R. donc يقدروا يكونوا كيساويو 0، يقدروا يكونوا ما كيساويوش 0، يقدروا يكونوا كيخالفوا 0 على حساب. وهادشي اللي غادي نتريتيو، حنا نتريتيو cas par cas. داكشي اللي درناه في ال premier degré نفس الحاجة غنطبقوها في ال deuxième degré. نمشيو بشوية بشويه. الاولى كانت صراحة سهله، في ال premier degré ما كانوش les cas بزاف، mais دابا غيكون عندنا بزاف ديال les cas، ونحاولوا ما امكن انه نديطايو، نمشيو بشوية بشويه. وكيف قلت ال maths هو داير بحال هكا، خاصك تمشي فيه بشوية بشويه، يعني ما كنجيوش وكنبقاو غير كنقمرو، وما كنجيوش كنعطيو les solutions، خصنا نديرو cas par cas. donc كيما كتعرف اول cas اللي غادي نديرو، donc puisque هنا عندنا a و b و c، نبداو بهذا اللي كاين هنا في هذا القنت هذا. نفترضوا بلي انه a كتساوي 0. donc نفترضوا، يعني كنقول لك فاش كنفترضوا يعني صافي كنمشيو بالافتراض. الا كانت عندنا a كتساوي 0، المعادلة كيفاش غتولي ديك الساعة كتكتب؟ غتولي عندنا b fois x زائد c كتساوي 0. في نظرك شنو هي هادي؟ شنو هي هاد المعادلة هادي؟ ماشي معادلة من الدرجة الاولى، déjà حليناها. الفرق ما بين قبل هو كانت عندنا هنا a وكانت عندنا هنا b، ودابا عندنا هنا b وعندنا هنا c، صافي. هذا هو الفرق اللي كان ما بين ديك المعادلة ديال قبيلة والمعادله ديال دابا. donc شكون شفنا قبيلة؟ كنا شفنا واحد جوج ديال les cas، soit b كتساوي 0 ديك الساعة موراها c كتخالف 0 و c كتساوي 0، وشفنا الا كانت b كتخالف 0 soit c كتخالف 0 soit c كتساوي 0. donc غادي نكتبهم نيشان، نمشي ناخذ من داكشي ديال قبيلة، زعما ما نتعطلش هنا. donc عندي جوج ديال الحالات، نديرو بعدا هادي من تحت منها si b كتساوي 0. donc غادي ندخل عاوتاني ل si c كتساوي 0. donc تخيل معايا b كتساوي 0 و c كتساوي 0. donc هنا عندنا 0 هنا عندنا 0 و 0 كتساوي 0. donc شنو هي مجموعة الحلول؟ هي R كاملة. هادشي راه déjà شفناه. donc S كتساوي R. دابا نمشيو هنا si c كتخالف 0. donc تخيل معايا هادي كتساوي 0 زائد c كتساوي 0 و c كتخالف 0، تناقض. donc شنو عندنا؟ مجموعة الفارغة. كيف قلت انا كندير غير rappel دابا، اما هو داكشي كامل راه بحال المعادلة ديال قبيلة، نفس الحاجة، نفس la logique، نفس كلشي. دابا سالينا من انه si b كتساوي 0. دابا غنمشيو ل le cas الثاني ديال انه si b كتخالف 0. عاوتاني عندنا جوج ديال الحالات. عندنا الحالة الاولى ديال انه c كتساوي 0. donc تخيل معايا انه هنا هادي كتساوي zéro، donc غتبقى عندنا BX كتساوي zéro، وقلنا بلي في هاد الحالة اش كيولي x كيساوي zéro. Donc الحل غادي يكون هو S كتساوي zéro. والحالة الثانية si كتخالف zéro، قلت لك قبيلة نيشان العدد اللي عندك هنا كدير ليه ناقص وكتقسمو على هذا. قبيلة كانوا سميتهم AB، دابا سميتهم BC، صافي. Donc S كتساوي واحد الحل اللي هو ناقص C على B، صافي وانا ساليت. Donc هادو هما les cas اللي كاينين. هادي في A كتساوي zéro، موراها غادي ندوزو ل A كتخالف zéro ونمشيو فيها حتى هي في les cas ديالها كاملين. حنا دابا سالينا من اول حاجة مزيان، غادي نحاول نهبطها غير واحد شوية. Donc بحال قلتي هادي معادلة من الدرجة الاولى، ما عندناش مشكل. دابا نشوفو في A فاش كتخالف zéro شنو كيضرب. نمشيو ثانيا si A كتخالف zéro، donc ال A كتبقى ما كنحيدوهاش. غنشوفو le cas ديال B واش كتساوي zéro واش كتخالف zéro. ناخدو le cas ديال انه B كتساوي zéro، donc المعادلة كي غتولي ديك الساعة غتولي بحال هكا. المعادلة غتولي عندنا نيشان AX au carré زائد C كتساوي zéro. دابا C نشوفو فيها جوج ديال الحالات، si C كتساوي zéro في هاد الحالة غيولي عندنا AX au carré كتساوي zéro. A كتخالف zéro، donc نقدرو نقسمو عليها، ياك نقدرو نقسمو على A، donc نقسمو هنا على A، bien sûr غتعطينا في الاخر غتعطينا x au carré كتساوي zéro، وبالتالي x كتساوي zéro. Donc مزيان. Donc الحلول شنو هما؟ نكتبوها هنا هادشي Donc حيدنا le cas الاولاني. دابا غنمشيو le cas الثاني ديال انه si C كتخالف zéro، donc هادي غادي تبقى عندنا ما غاديش تتبدل، وبالتالي نعاود نكتبها هنا، نحاول نشد هادي ندخلها هنا، x au carré زائد C كتساوي zéro. نقدر نزيد C ونقص C، وكتولي عندي هنا zéro، تولي عندي هنا ناقص C، ونقدر نقسم على A حيت A كتخالف zéro. مزيان، donc كتولي عندي في الاخر هنا x au carré كتساوي ناقص C على A. وهنا فين شفت بحال هاد المعادلة، ها هي déjà كاينه هنا. اش قال لي؟ قال لي الا كانت عندك واحد المعادلة بحال هكا، ها هي، قال لي شوف خاصك تشوف هاد A كيفاش داير، الا كان négatif راه الحل، الا كان positif راه الحل، الا كان كيساوي zéro راه الحل. انا غنكون ما بين هاد الجوج، حيت قلنا بلي C كيخالف zéro، donc puisque C كيخالف zéro فهاديك حتى هي كاملة غتكون كتخالف zéro، donc هادي كاملة كتخالف zéro، هادي كاملة كتخالف zéro. Donc خصنا نديسكوتيو، خصنا نزيدو هاد les cas حتى هما، نزيدو غادي نقولو بلي si هذاك ناقص C على A صغر قطعا من zéro، فهاد الحالة الحلول اش غادي يكونوا؟ المجموعة الفارغة. علاش المجموعة الفارغة؟ حيت هذا قالها ليا، ها هو قال لي الا كانت عندك واحد المعادلة على هذا الشكل هذا، وهذا ال A هذا اللي مكتوب A كبيرة مربع سمي اي حاجة، هذا كامل الا كان négatif راه هو الحل، الا كان positif راه هو الحل. غير شد هذا ال A هذا وخشية تحت الجدار، داكشي اللي غادي ندير، انا ما غنزيد حتى شي حاجة من عندي. نشوفوا le cas الثاني، si ناقص C على A كبر قطعة من zéro، شنو هو ال S؟ عندنا جوج ديال الحلول، donc شنو هما جوج الحلول؟ هادي كنخشيها وسط الجذر، ناقص C على A الناقص ديالو ناقص C على A، صافي ها هو الحل. وحنا تخيطينا وحنا سالينا. Donc قلنا الا كانت C كتساوي zéro ها هو الحل، وقلنا الا كانت C كتخالف zéro بلاتي راه عاوتاني فيها جوج ديال les cas، غيكون عندنا في الاول هذا هو الحل، يقدر يكون عندنا هو الحل. Donc تخيل معايا لحد الساعة دابا شوف شحال من مرة شفنا الحل. كاين هذا في هذه الحالة ديال هادي وهادي وهادي، هذا ديال الحالة ديال هادي هادي وهادي، هذا الحالة ديال هادي وهادي، وهذا الحالة ديال هادي وهادي وهادي. دابا زدنا هادو، الا كانت a كتخالف zéro و b كتساوي zéro و c كتساوي zéro راه هو الحل، ولا كانت a كتخالف zéro و b كتساوي zéro و c كتخالف zéro، عاوتاني خصك تشوف الا كانت عندك هذا راه هذا هو الحل، والا كانت عندك هذا راه هذا هو الحل. donc دابا مزيان. by the way حنا شفنا ملي a كتخالف zéro، يلاه شفنا b كتساوي zéro، خصنا دابا نشوفو ملي a كتخالف zéro b كتخالف zéro، حيت هذا هو le cas دابا الاولاني اللي دزنا ليه. donc درنا le cas الاول ديال انه b كتساوي zéro، دابا خصنا ندير le cas الثاني ديال انه si b كتخالف zéro. donc الا كانت b كتخالف zéro عاوتاني عندنا جوج ديال les cas، donc soit c عاوتاني غتساوي zéro soit c غتخالف zéro. متنساش بلي a راه كتخالف zéro، سالينا معاها. donc كيف قلت b كتخالف zéro، donc كتولي عندنا المعادلة على هذا الشكل، تولي عندنا a x au carré زائد b x زائد c كتساوي zéro. هنا عندنا جوج الحالات، soit c غتساوي zéro soit c ما تساويش zéro. حنا نبداو بالحالة اللي مزيانه، هي انه si c كتساوي zéro. في هاد الحالة المعادلة غتولي كتكتب على هاد الشكل، a x au carré زائد b x كتساوي zéro. donc شنو غادي نديرو في هاد الحالة؟ غادي نعملو ب x، تولي عندنا هنا x عامل لي a x زائد b كتساوي zéro. اش قلنا؟ فاش كيكون عندنا واحد العدد a مضروب في b، a كتساوي zéro و b كتساوي zéro، هادشي اللي غادي نطبقوه هنا نيت. donc كتولي عندنا x تساوي zéro و a x زائد b كتساوي zéro، وهذه راه معادلة من الدرجة الاولى. donc soit x كتساوي zéro و هادي اش قلت لك، نيشان ناقص b على a، نيشان ما تفكرش بزاف. donc الحلول ديالها شنو هما؟ هما S zéro وناقص b على a. donc هادو في الحالة ديال اش؟ ديال b كتخالف zéro، c كتساوي zéro، و bien sûr حتى a كتخالف zéro. مزيان. حنا غادي نعاوتاني، حنا لقينا واحد الحل اخر. دابا غنمشيو لانه c كتخالف zéro. donc تخيل معايا انه a و b و c كيخالفوا zéro. يعني المعادلة كتكتب على هذا الشكل، a x au carré زائد b x زائد c كتساوي zéro. كيفاش غادي نديرو باش نحلو هاد المعادلة؟ دابا صافي a و b و c كاملين كيخالفوا zéro، وهذا هو le cas اللي نقدروا زعما كنلقاوه في سميتو، كنلقاوه في التمارين. donc كيفاش غادي نديرو باش نجاوبوا على هاد السؤال؟ نمشيو étape par étape وتفهم مزيان داكشي ديال دلتا والمميز وال discriminant جذر دلتا وكذا، داكشي كامل منين جا. حيت راه الناس ما كيف قلت لك راه ما كاينش العشوائية، راه ماشي واحد كان جالس ويقول لهم اجي نختاروا واحد دلتا نحسبوا b au carré ناقص 4 a c، ماشي بحال هكا. كنقولها لك ديما تعرف داكشي منين جاي، وغادي نبرهنوا عليه حنا كاع، ماشي غنبرهنوا عليه زعما صعيبة، ولكن غنبرهنوا عليه زعما غنوصلوا للنتيجة شوية بشوية. donc تبع معايا مزيان مزيان. alors دابا عندنا هاد المعادلة هادي زائد c كتساوي zéro، نقدروا نكتبوها على هاد الشكل، a x au carré زائد b x كتساوي ناقص c. مزيان. نقدروا نزيدو نكتبوها على هاد الشكل، puisque a كتخالف zéro، donc نقدروا هادشي كامل نقسموه على a وهادشي كامل نقسموه على a. مزيان. كتولي عندي هادي زائد b على a fois x ناقص c على a. مزيان. نزيد نكملو عاوتاني، غتولي عندنا x au carré زائد نضرب في جوج ونقسم على جوج، كتولي عندنا b على جوج a في x. ناقص c على a. Donc دابا هذا هو الجديد، هو انني ضربت جوج وقسمت على جوج. مزيان. Donc كتولي عندي هنا x au carré زائد جوج مضروبة في b على جوج a مضروبة في x، وغادي نزيد في كل طرف، puisque في كل طرف donc ما يطرا والو، b على جوج a au carré، b على جوج a au carré ناقص c على a. ما عنديش مشكل. مزيان. هنا واش كتبان لك هذه ماشي متطابقة هامه؟ ما كتبانش بلي انه هذه هي a وهذه هي b، وها هي a au carré وها هي b au carré؟ ولا نديرو لها بحال هكا a وهنا a وهنا b وهنا b au carré. اييه، عندك الحق. Donc كتكون عندنا هي x زائد b على جوج a au carré، وهذه نحاولوا ما امكن نبسطوا لها المقام ديالها. Donc هذه عندنا au carré على 4 a au carré ناقص c على a. Donc في الاخير غتولي عندنا x زائد b على جوج a au carré. Règle du papillon ولا نوحدو المقامات. المهم نوحدو المقامات، تولي عندنا b au carré 4 au carré ناقص اش؟ ناقص 4 a c، هنا تولي عندنا au carré. Donc في الاخر شنو غادي يولي عندي؟ يولي عندي بحال هكا x زائد b على جوج a au carré كيساوي b au carré ناقص 4 fois a c على 4 a au carré. مزيان. Donc حنا وصلنا لهاد النتيجة هادي، ولكن ما بقاتش عندنا بعدا ال x au carré، ولات عندنا x زائد شي حاجة le tout au carré. دابا خصنا نقلبوا على الحل، خصنا نلقاو x شحال كيساوي. دابا هادي نمشيو بشوية بشويه. نعاود نكتبها في هاد الجهة هنا، نعاود نكتبها في هاد الجهة هنا. ولات عندنا x زائد b على جوج a au carré اش كتساوي؟ كتساوي b au carré ناقص 4 a c على اش؟ على 4 a au carré. واش هادي ما كتبانش لك بحال ديك القضية اللي قلنا قبيلة ديال x au carré كتساوي a؟ ها هو ال x الكبير au carré وها هي ال a. ما غاديش نبداو نديرو فيها الشروط؟ اييه، غنبداو نديرو فيها الشروط. خصنا نشوفو هذا واش موجب ولا سالب. الا كان هذا موجب راه ما عندناش مشكل، نلقاو الحلول، غنديرو لهادي ال racine وال moins ال racine. ولكن الا كان هذا سالب راه مصيبه، يعني ما غيكونش عندنا حل. وإلا كان عندنا هذا كيساوي zéro، في الاخر تبقى عندنا هذه كاملة au carré كتساوي zéro، donc ماشي مشكل، غير بزربه غادي نلقاوها. Donc منين جبت هادشي؟ ها هو déjà كاين هنا، ها هو، ها هو. الا كان عندي هاد ال a صغر من zéro، الا كان عندي، ها هما الحلول ما كاينينش. الا كان عندي a كبر من zéro، ها هما الحلول. كنشد غير هاد ال a هادو كندير ليه ال racine، moins ال racine. وإلا كان عندي a كيساوي zéro، راه هو الحلول. هادي كاملة كنديروها كتساوي zéro، كتولي ديك الساعة هادي كامله، هادي x كاملة كتساوي zéro، ماشي x صغيرة كتساوي zéro، لا، x الكبيره، يعني هذاك العدد الكبير كامل. Donc نرجعوا ليها. Donc هنا عندنا الحالات. اول حاله، puisque هذا صغر قطعا من zéro لا يمكن، donc ال S في هذه الحالة كتساوي المجموعة الفارغه، سدينا معاها، مشات هادي. نمشيو ديال انه كتساوي zéro، حتى هي نديروها هي الثانيه. نديروها كتساوي zéro. غتولي عندنا هادي كاملة كتساوي zéro، donc كتولي عندنا x زائد b على جوج a كتساوي zéro، وبالتالي غتولي عندنا x كتساوي ناقص b على جوج a. Donc الحلول شنو هما؟ الحلول غيكون عندنا هما S واحد هو اللي كاين. Donc دابا بقات لينا الحالة الثالثة، si b au carré ناقص 4 a c. على 4 a au carré كبر قطعا من zéro، قلنا بلي كاين جوج ديال الحلول، soit هذاك العدد كامل x زائد b على جوج a غيساوي لي ال racine ديال b au carré ناقص 4 ac على 4 a au carré، ولا هو نيت نفسه ولكن كيساوي ليا ناقص ال racine ديال b au carré ناقص 4 ac 4 a au carré. وإلا كملت غادي نلقى في الاخر باللي عندي هنا x كتساوي ناقص b على جوج a زائد ال racine ديال b au carré ناقص 4 ac 4 au carré، و x كتساوي ناقص b على جوج a ناقص ال racine ديال b au carré ناقص 4 ac على 4 au carré. انا نزيد نبسط شويه هاد الحلول هادو حيت ما باينينش واحد شويه مزيان. غادي تولي عندنا هنا في الاخر x كتساوي ناقص b على جوج a زائد هذاك الجذر غادي نقسمو، يولي عندي الفوقاني بوحدو، عندي الحق يبقى عندي التحتاني بوحدو 4 au carré، و x كتساوي ناقص b جوج a، غير هو بلاصة زائدة تولي عندنا ناقص، ونقسم عاوتاني هذا تعطيني هنا b au carré ناقص 4 ac على racine ديال هادي. غير اجي نحسبوها بوحدة، هادي اش كتساوي؟ هادي كتساوي ال racine ديال جوج au carré مضروبة في a au carré، donc في الاخر هي جوج a au carré. ولا طيرنا هذا مع هذا شتولي؟ هي جوج a، donc صافي نجي نيشان نعوضها جوج a، donc كتولي عندي x كتساوي ناقص b على جوج a زائد ال racine ديال b au carré ناقص 4 ac على جوج a، و x كتساوي ناقص b على جوج a ناقص b au carré ناقص 4 ac على جوج a. donc هنا في la somme نقدر نجمع عادي، علاش؟ حيت عندي نفس dénominateur. donc كتولي عندي هنا ناقص b زائد b au carré ناقص 4 ac على جوج a، و x كتساوي ناقص b ناقص b au carré ناقص 4 ac على جوج a. donc الحلول هي S كتساوي ناقص b ناقص b au carré ولا زائد b au carré 4 ac على جوج a ناقص b ناقص b au carré ناقص 4 ac على جوج a. voilà، انا لقيت دابا الحلول ديالي. donc كاينين جوج ديال الحلول. donc هادي في الحاله ديال انه a و b و c بثلاثه كيخالفوا zéro، بالاضافه لهاد ال condition ضروري خصها تكون هاد ال condition من غير انه a و b و c كيخالفوا zéro. donc هاد الحل هذا اللي عطيت دابا، شوف ال condition فين كاينه. اول حاجه هي انه a خصها تكون كتخالف zéro. شنو هي تاني حاجه؟ انه b كتخالف zéro. شنو هي ثالث حاجه؟ هي c كتخالف zéro. زيد، شنو هي اهم حاجه؟ هي b au carré ناقص 4 fois ac على 4 a au carré خاصها تكون كبر قطعا من zéro. كاينه واحد الحاجه اللي مهمه غادي غنبرهنوش عليها دابا ولكن بعد ان شاء الله، هي انه بغيتي هذا كامل يساوي zéro، وهذه هي القاعده اللي نوصل، خاص غير الفوقاني اللي يساوي zéro، التحتاني خاص يكون كيخالف zéro. يعني كفي هذا يكون الفوقاني كيساوي zéro راه صافي، راه ديك الساعه صافي راه مزيان، يعني هذا كامل كيولي كيساوي zéro. وكذلك هنا puisque هذا positif، donc غير هذا الفوقاني خاص يكون positif. الا كان هذا الفوقاني positif راه مزيان. داكشي علاش الناس ديال ال maths جاو وقال لك اسيدي هاد b au carré ناقص 4 ac. نسميوها واحد دلتا، ونشوفو امتى دلتا كتكون صغر قطعا من zéro، امتى دلتا كتساوي zéro، امتى دلتا كتكون كبر قطعا من zéro. Donc غير باش يسهلوا لي الحساب سماو هادي delta. Donc بغاو يشوفوا هاد الدلتا هادي امتى كتكون موجبه، امتى كتكون سالبه. Donc غير باش تعرف الامور منين جات، راه قلت لك ما كاينش شي حاجة عشوائيه. Donc دابا نقدروا نسميو الحوايج بالمسميات ديالها كما سماوها الناس ديال ال maths. يعني دابا نقدروا نجيو ونعرفوا باللي دلتا، باللي في هذه الحالة هذه بالضبط عندنا واحد دلتا كتساوي b au carré ناقص 4 ac. وإلا كان دلتا كبر قطعا من zéro، ولا نبداو بصغر قطعا من zéro، راه ما كيكونوش الحلول، يعني S كتساوي المجموعة الفارغة. ولا كان دلتا كيساوي zéro، راه S كتساوي ناقص b على 2 a. وإلا كان دلتا كبر قطعا من zéro، ديك الساعة S اش كتساوي؟ كتساوي ناقص b، و b au carré ناقص 4 ac راه هي دلتا. كتولي عندنا هي ناقص b ناقص جذر دلتا على 2 a ناقص b زائد جذر دلتا على 2 a. ايوا انت عرفتي الاصل ديال الدلتا. Peut-être واقيلا كنتي كتسول شي نهار وكتقول الدلتا هادي منين جابوها وكيفاش اخترعوها، وتلقى شحال من استاذ كيقول كيحسب بها وصافي وهادي، في حين راه كلشي logique، ما استعملت حتى شي حاجة جديدة فهادشي كامل اللي شفنا. يعني الحاجة اللي استعملت هي هادي، الى رجعنا دابا هادي اللي بقيت كنخدم بها بزاف. داكشي علاش سبقناها هي الاولى باش نعرفوا كيفاش كنحلوا المعادلات ديالها، حيت ساهله ماشي حاجة اللي معقده، ولكن راه هي اللي خدمنا بها من بعد، هي اللي حلينا بها داكشي كامل اللي كان من بعد. Donc هاد المعادلة هادي اللي شفتي ماشي الغرض منها هو انك غير كيفاش تحل المعادلات ديال x au carré كتساوي 5 ولا جذر 7 ولا 8 ولا كذا، ولكن راه عاونتنا باش اننا ن démontrer يو حوايج اخرين. عرفتي دابا l'utilité ديال ال maths؟ عرفتي دابا بانه ال maths راه ماشي هاد الحوايج البسيطين اللي كتحكرهم وكتقول انت راه ما كيسواو حتى شي حاجه. هادي شنو واش يعطوني في المعادلة x au carré كتساوي 5 ولا x au carré كتساوي ناقص 1 ولا ما يعطونيش هادشي. ما يعطيوش ليك، ولكن يعطيوك démontrer ليا على شي خاصية بحال هاد الخاصية دابا ديال دلتا. باش démontrer ينا عليها، démontrer ينا بهادي زائد كيف قلت لك هذيك الحاجة اللي مازال ما وصلنا لها، ان شاء الله غادي نشرحوها زعما من بعد وغادي نهضروا عليها ملي غنديروا l'ordre ديال انه الا بغيتي واحد العدد هنا يكون positif، فيكفي انه الا كان لتحت، بلاتي، الا كان لتحت ولا الفوق مثلا فيه، الا كان لتحت positif فيكفي انه غير الفوقاني يولي positif، راه كيولي ديما positif. Donc فاش كتكون عندك شي كسر واحد في المقام ولا في البسط positif فما كيأثرش يعني الاشارة ديال داكشي كامل. المهم كيف قلت هادشي ان شاء الله غادي نشرحوه من بعد. Donc voilà، je pense بلي هادشي اللي كاين. حاجة اخرى اللي قلت قبيلة غادي نشرحها لك مهمة حتى هي نيت في هاد ال plan هذا اللي شرحت. كنا قبيلة شفنا بلي الا كان عندنا a fois b كيساوي zéro، فعندنا a كيساوي zéro و b كيساوي zéro. دابا نشوفوا المقام، نشوفوا سميتو الكسر. الا كان عندي هذا اشنو خصو يكون؟ خص يكون عندي a كيساوي zéro et b خصها تكون كتخالف zéro. Donc عقل عليها حتى هي، هادي مهمة حتى هي، زيدها على هذيك اللي وريتك قبيله، حتى هي قاعدة وغنخدموا بها بزاف ديال المرات. الشيء هادي اللي حكرتيها، هادي اللي كتحكرها دابا، غادي نخدموا بها بزاف، surtout في les fonctions، surtout في داكشي ديال الباك. وكاين اللي عنده مشكل من الاول ما فاهماش منين جات، ما عارفاش كيفاش محطوطه، فكيبقى يغلط فيها بزاف. كتقول لي هادي منين جات؟ واخا اجي نشوفوا هادي déjà شرحتها، قلت بلي انت في الدار جالس انت وخوك، كاين غير نتوما بوحدكم، donc الا سمعنا شي صداع ففي الغالبية soit انت soit هو، زعما ما كاينش شي واحد اخر. اجي نشوفوا هادي ديال سميتو ديال المقام. اش كنا كنقولوا على المقام؟ كنا كنقولوا بلي هذا التحتاني ديما خصو يكون كيخالف zéro. مزيان، هاي كتبناها. وبلاتي امتى هادشي كيساوي zéro؟ قلنا بلي حنا اي عدد 0 على 6 راه كيساوي zéro، 0 على 8 راه كيساوي zéro. يعني يكفي انه غير هذا الفوق هذا يساوي zéro، راه صافي كلشي ديك الساعة كيولي كيساوي zéro. Donc امتى مثلا x على 7 غتساوي zéro؟ امتى؟ الا كانت x كتساوي zéro، صافي. Donc الا قلت لك انا هذا. هذا كامل امتى يساوي zéro؟ تقول لي غتشد غير الفوقاني، كنشدو غير البسط ديالو. donc هذه القاعدة الثانيه، هي جد جد مهمة وغتلقاها في بزاف ديال التمارين. علاش قلت لك هذا الشيء؟ حيت دابا انت كيصحاب لك باللي les équations غنكتبوهم لك على هذا الشكل، كيصحاب راسك باللي les équations كنكتبوهم لك على هذا الشكل. كاين اللي ما كتبتيش لي l'équation على هذا الشكل ما كيجاوبش عليها، ما كيحسب لا ديال لا حتى شي حاجه. les équations راه تقدروا تكتبوا عليها بزاف ديال الاشكال، بزاف ديال الاشكال. تقدر تلقى équation بحال هكا، يكتب لك بحال هكا، يقول لك résoudre، ها هي نيت نديرو هكا نيت في les cas particuliers، يقول لك résoudre l'équation x ناقص 1/3 كتساوي 1/x. دابا هادي ما كتبانش لك انت راه équation ديال deuxième degré، ولكن راها équation ديال deuxième degré. غير هو قبل ما تبدا، الله يرحم لك الوالدين، حيد ليا les conditions، يعني حيد عليا les conditions هما الاولين. ها انت عندك واحد ال x في المقام، donc x كيفاش خاصو يكون؟ خاصو يكون كيخالف zéro. بالبديه باقي ما بديتش بحال ديك اللي قلنا كنشوفوا ديال n appartient N، وراه نفس الحاجه، راه ما يمكنش واحد x مكتوبة في المقام تساوي zéro. donc اول حاجة هي x كتخالف zéro. علاش عاوتاني x كتخالف zéro؟ حتى لا قسمت عليها ولا ضربت فيها ولا شي حاجة من القدام ما كيطراش ليا مشكل. OK، donc اول حاجة كنبدا بها هي كندير x كتخالف zéro، ومن موراها كنكمل الحساب ديالي عادي. donc كيفاش غادي ندير؟ غنشد هذا غادي نضربو، غنقسم عليه، و x غادي نضرب فيه هنا. اللي بغيتي، soit هذا غادي تقسم عليه في هذه الجهه، soit هذا غادي تضرب فيه في هذه الجهه، اللي يعجبك. انا مثلا غادي نضرب في x، donc نضرب x هنا وهنا غادي نضرب في x، تولي عندي هنا ديك الساعة x على x، وكتولي عندي هنا x عامل ل x ناقص 1/3 كتساوي 1. غنضرب عاوتاني في 3 غتعطيني x 3، حيت ضربت في 3 وسميتو قسمت، هي ديك ضربت في 3. donc نكمل عادي، x au carré ناقص x كتساوي 3، donc x au carré ناقص x ناقص 3 كتساوي 0. وهنا رجعت على هذاك الشكل. donc ماشي بالضرورة هو من ال départ غيكتبها لك على هذا الشكل هذا. شوف هي كيفاش كانت في الاول، ولكن شوف كيفاش رديناها. donc انت كتحاول تلعب، تنشر، تقسم، تضرب، باش في الاخر ترجعها بحال هكا. donc هذا exemple صافي نخليه بحال هكا صافي. وغتحل دابا المعادلة ديالك عادي جدا. donc هنا عندك a كتساوي 1، وعندك b كتساوي ناقص 1، وعندك c كتساوي ناقص 3. غتحسب الحساب ديالك عادي ديال طا وغادي تجاوب. Donc انا عطيت غير cas particulier واحد، ما كاينين بزاف، فهمتي، كاينين بزاف ديال les cas اللي يقدروا يكونوا. وان شاء الله نحاول ما امكن اني نشوف الا لقيت شي تمارين اللي كتخيطيهم نديرهم. ما كاينين des cas اللي كيف قلت اللي ماشي بالضرورة المعادلة تكون مكتوبة على ال au carré كاع. ما عرفتش واش نقدر نزيد فيها شي فيديو اخر، ولكن خفت لانه vraiment هادشي تلفكم واحد شوية، حيت بان لي شوية القضية بحال بدات كتعقد. sinon الا عندك اي صعوبة ولا عندك مشاكل ولا شي حاجة، صيفط لي message في واتساب، قول لي voilà ال feedback ديالك على هاد la vidéo، على هاد les équations كيفاش جاوك، باش نحاول ما امكن انني soit ندير شي فيديو اخر ولا نجاوب على les questions ديالك كاملين. donc هادشي اللي كاين. donc كيف قلت غيكونوا فيديوهات في هاد سميتو les équations ديال deuxième degré. نتمنى انك تخدمهم، ضروري ما انك تخدمهم، ونتمنى انك تكون عرفتي الاصل ديال هاد سميتو هاد الدلتا منين جات وهادشي كامل. تهلا ليا فراسك، نشوفوا ان شاء الله فيديو جديد.